تعطيك مزال first leather ونشوف كنت أكثر منها. السلام عليكم les filles، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في ال live تاعنا لنهار اليوم. معاكم محل ستار كيدز شوب سطيف كالعادة. donc كيما وعدتكم قلت لكم مع تدخل السلعة انا ندير لكم live. ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك. ميرسي تعيشي حبيبتي. donc اللي معنا هنا في ال live بارطاجيونا maximum باش نعطيكم les modèles جدد اللي دخلوا. voilà، قبل ما نبداو نذكركم ب l'adresse تاعنا، رانا في ولاية سطيف في la ligne تاع ولاد ابراهيم exactement، رانا en face استر كويزين وبيت الرواسي. نعاود لكم، رانا في ولاية سطيف la ligne تاع ولاد ابراهام en face لينا استر كويزين وبيت الرواسي. يلا بارطاجيونا ال live maximum. اليوم السلعة هبال، سلعه top ما شاء الله. جبنا لكم les soirées، جبنا لكم les modèles اللي هبلتونا عليه، جبنا لكم موديل قطيفة simple. وعليكم السلام، تفضلوا مرحبا بكم. يلا جبنا لكم بوليرو تاع les soirées اوسكار، هاوليكم كيف يجي الموديل ويجي فوقها بوليرو. هاي هيا بارطاجيو maximum، نتوما اللي عليكم غير تبارطاجيو، هذا مكان. وفكروني في les prix. هذا مكان. يلا نبداو، صبروا les clients ما نديرونجيوهمش. سبع ولاد ورينا d'accord، كنوريكم الموديلات تاع les garçons. قولي لنا السومه كل modèle please، ما يكون غير خاطر قويدر. voilà ما بين les clients منا نبداو ب les modèles garçons. donc جبنا الموديل هذا تاع السبع، هاوليكم يعني ما شاء الله مشات السلعة، بقاونا غير 3 حبات. فيه ال noir، فيه ال vert، وفيه ال gris تاعو. هذا الموديل يلبس من 3 سنين حتى ل 12 سنة. le prix تاعو 850. هاو كيفاه يجيكم، très simple، cuir تاعو روعه، جاي body simple داخل مع veste cuir، والسروال يجي en noir. هاو ليكم السروال كيفاش يجي. كما قلت لكم le prix تاعو هذا يدير 850. كاين الموديل هذا فيرساس، جا في deux couleurs، في ال noir وفي ال marron تاعو. شوفوا ال marron تاعو شحال حلو. هاوليكم تجي قمجه لداخل avec cuir من الفوق. هذا الموديل كيف كيف يلبس من 3 سنين حتى 12 سنه. le prix تاعو 850. les garçons رانا مقلشينهم. Même السروال تاعو يجي en noir، السروال الاستيك. قولوا لي الا يتكسل. يتكسل حبيبي، يتكسل الاستيك. نجيو الموديل الثالث تاع Dragon Ball، فيه trois couleurs، فيه ال noir وال vert تاعو وال gris. شوفوا ال gris تاعو شحال حلو، شوف روعه كي تلبس الموديل هذا. هذا الموديل يلبس كيف كيف من 3 سنين حتى 12 سنه. Le prix تاعو 850. Même هذا السروال تاعو يجي en noir. هاوليكم ال body كيفاه يجي من الداخل، qualité cuir تاعو روعه. شوف موديل جد رائع. مرحبا بكم. 850 مدام. نجيو الموديل الرابع، هذا اللي يجي voilà يجي قمجه لداخل جين خفيفه، هاي ليكم مع veste cuir. يعني بدلنا لكم، بدلنا لكم style تاع la veste. هذا الموديل يجي السروال تاعو en jean bien sûr مع la ceinture. Même la couleur تاع السنتوره جاية كيما la couleur تاع la veste، vert و bleu nuit وال marron زي la couleur تاع la veste. هاي ليكم هذا الموديل يلبس من 3 سنين حتى ل 12 سنه. Le prix تاعو 850. هاو ال marron تاعو كيفاه جاي، ثاني ال marron تاعو جدو جدو انيق. هذا مع basket من تحت يجي يهبل يهبل. قمجه تجي في السروال مع السنتوره باينه، الفيستا تجي محلوله، يجي موديل في الشباب. فيه ال marron، فيه ال vert، وفيه la couleur هذه bleue. هذه كي تلبس تجي تهبل. L'essentiel كيما قلت لكم le prix تاع les modèles هذو اللي نعطيت لكم كامل على بعضهم 850. هيا اللي معنا هنايا في ال live بارطاجيونا، ما عليكم غير تبارطاجيو، هذا ما كان وراكم تتفرجوا. Voilà نجيو les modèles soirée تاع البنات. شوفوا شوفوا شوفوا، غيرو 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 غيرو. انا غرت فما بالك les clientes، انا غرت c'est bon. L'essentiel كاين موديل هذا، شوف هاوليكم موديل روعه. نعد لكم بابيون، شوف ما شاء الله ما شاء الله. هذا الموديل يلبس من عام حتى ل 14 سنه. Le prix تاعو 1200، يلبس من عام. هاي ليك تجي style soirée، موديل تاع العدس. قلت لكم الموديل يلبس من عام حتى ل 14 سنه. Le prix تاعو 1200. صبرونا نقرا شوية les commentaires. السعر شرفي خويا شرفي، واش من موديل السعر؟ قلت لكم. لكم normalement السعر تاعهم كامل. Les modèles garçon كامل على بعضهم تاع ال cuir 850. حطه حطه ما فيهاش noir. وينا موديل ام توأم؟ ورونا قش البنات. هانا معاه، انا معاه حبيبتي. S'il vous plaît، هذاك Louis Vuitton couleur اللي حطيته هذا كاين في ستيف pour garçon؟ كاين، دخلنا منه. Normalement فيه ال vert وفيه ال marron. كاين الموديل هذا كان جاياتو. L'essentiel modèle هذا كيما قلت لكم يلبس من عام حتى ل 14 سنه. Le prix تاعو 1200. نزيد نجبد لكم ونعت لكم. شوف ثاني موديل روعه. اها كاين موديل هذا، كاين موديل هذا الغوج، هذا دار succès، هذا يهبل في اللبسه تاعو. هاوليكم شوفوا له يدودو. ان شاء الله وان شاء الله. هدى راني غيرت، راني غيرت. موديل يعني جد انيق، جد روعه pour les fillettes. الموديل هذا يلبس من عام حتى ل 14 سنة. عالم الفراولة. Donc هذا le prix تاعو يدير 1100. هذه la robe، la robe تاع العدس و la robe اللي جايينها simple قطيفة، le prix تاعها 1200. وهذه الغوج هاي لكم كيف تجي من تحت، le prix تاعها 1100. نجيو الموديل هذا très simple، يعني les modèles اللي نعتهم لك هذا وين جمعت simplicité. Voilà شوف هاوليكم الموديل كيفاش يجي. موديل يهبل يهبل في اللبسه تاعو. هذا le prix تاعو 1200. هذا الموديل يلبس من 3 سنين حتى ل10 سنين، من 3 سنين حتى ل10 سنين. هاي لكم في الموديل الكبير. في la taille الكبيرة. نجيكم الموديل اللي هبلتوني عليه في ال privé، موديل يهبل. شوف هذا الموديل اللي نعتته هدى في la page في الحانوت تاع وهران. نقول لكم باللي راهو متوفر عندنا هنايا في سطيف. يا سيدي موديل جد انيق في اللبسه تاعو. شوفوا هذا le prix تاعو 950. كيف الموديل هذا يلبس من عام حتى ل10 سنين. هذا الموديل يلبس من عام حتى ل10 سنين. وعليكم السلام اللي معنا في ال live، بارطاجيونا باش الناس كامل تستفاد، بارطاجيونا maximum ال live. هذا le prix تاعو يدير 950، يلبس من عام حتى 10 سنين. نجيو للموديل هذا تاع الاوسكار. هاوليكم دخل البوليرو تاعو، هاو كيف يجي. شوفوا ترى. كما قلت لكم الموديل هذا تاع الاوسكار يلبس من عامين حتى 4 سنين. Le prix تاعو 950. بلا بوليرو. كاين الموديل هذا simple. بالنسبة للحفلات، المناسبات، l'anniversaire. هذه le prix تاعها 950، تلبس من عام حتى ل 14 سنة، فيها deux couleurs. كاين ثاني الموديل هذا تاع البروكار اللي بقاو لنا 3 حبات في الموف، غير les tailles الكبار. قالنا ال vert فيه 2 حبات، 3 4 4 5 7 8 و 9 10. هاوليكم. Bon donc الموديل هذا le prix تاعو 1,050,000، هذا 950، كيف كيف تاع الاوسكار 950 بلا بوليرو، بوليرو تاعو يدير 250. Voilà هاي كيفاه تجي بلا بوليرو، وهاي كيفاه. ما جبتوش روبات تاع 850 rouge. Non حبيبتي السلعة مازالت تدخل، والله ما على بالي est-ce que فيه الموديل هذا اللي راكي تهضري عليه تاع القطيفه، فيها la couleur bleu gauloise وفيها الغوج. والله ما على بالي est-ce que فيه السلعة اللي حتدخل فيه الموديل هذا ولا مازال. ورينا هذاك الموديل اللي كلاسيك برتقالي 14 سنة تاع، وريونا باش نشوفو الا يجي ولا بنتي ولا لا. لا وينه موديل، وينه الموديل هذا؟ هذا الموديل حبيبتي 950 هذه روتال 1100. هذوما les modèles اللي دخلوا pour les garçons. كاين ثاني موديل هذا Louis Vuitton، ثاني جبنا لكم منه، او زاد دخل Louis Vuitton. Louis Vuitton جاي السروال تاعها en noir، le prix تاعها 850. هاو السروال كيفاش يجي ستير. كاين ثاني الموديل هذا ثاني Louis Vuitton في ال vert وال marron. هاو لكم ال body كيفاش يجي من الداخل، très simple. هذا الموديل ثاني دخل جديد، السروال تاعو يجي زي la veste، وال marron تاعو كيف كيف، السروال تاعو زي la veste. هذا الموديل يلبس من عامين حتى ل 12 سنة، le prix تاعو 850. كاين ثاني الموديل هذا تاع السبع، دخل ثاني فيه ال marron تاعو كيف كيف، le prix تاعو يدير 850. كاين هذا تاع السبع ثاني في البوردو، هاو ال body كيفاش يجي، سروال وسروال جين كيف كيف، le prix تاعو يدير 850. وكاين موديل Versace، Versace بقاونا غير حبات فيه، هاوليك بقات لنا حبه 13 14، وبقات لنا 7 6 6 7، هاي ليك، وبقاونا les tailles هذو في ال noir. ثاني موديل جد رائع في اللبسه تاعو. كاين الموديل ثاني هذا اللي هبلتوني عليه، راه نقول لكم راهو دخل هنا في سطيف، راهو في المحل تاعنا في سطيف، كيف كيف le prix تاعو يدير 850. هذا الموديل يلبس من عامين حتى 14 سنة. كاين ثاني الموديل هذا تاع الطيار، جاي style peau de chameau، جاي في ال gris وال blanc، في deux couleurs. La couleur deuxième تاعو جاية في ال vert وال jaune. بالنسبة للموديل هذا السروال تاعو هاو كيف يجي. شوفوا ترى هذا الموديل تاع الطيار يجي السروال تاعو جين، هاي la couleur تاعو. ثاني موديل في اللبسه تاعو يهبل. اختي اللي هضرت لك عليه والله ما عرفته حبيبتي ماريا. وريه لي اللي قلت لك Louis Vuitton. خويا تهضر Louis Vuitton على الموديل هذا خويا ولا اختي؟ تهضري على الموديل هذا normalement هذا هو Louis Vuitton اللي دخل الجديد. دخل في الباج تاعو وال vert، ولا اذا تهضر على الموديل هذا كاين. هاوليكم كيف يجي. هذه style تاعها cuir، وهذه style تاعها كلاسيك. ورينا les ensembles تاع البنات. D'accord حبيبتي كنوري لك. Non skaï هذاك تحتاني. Voilà هاوليك. شحال العمر تحوس خويا؟ L'essentiel لاي استفسار ولا اللي حوس ي commander وبعيد يعني على ولاية سطيف، عندكم تطبيق فايبر، عندكم تطبيق واتساب، وعندكم les privés تاع ماسنجر. عندكم ثاني numéro téléphone انا حاطين هونكم في la page، سواء موبيليز ولا نجمه. يعني اللي اي استفسار كاين الحلول. عاودي اختي ورينا موديل تاع جين وفيستا skaï الزرقاء. D'accord حبيبتي كنا عطهولك. كاين تاع les bébés حبيبه امها واحد شهر نحلو côté bébé. مرحبا بكم، partagez لنا ال live. هيا حبيبتي هاي. كاين jogging، هذه le prix تاعها 650. كاين موديل هذه تاع jean costume جاية en jean بالسروال تاعها ثاني en jean، le prix تاعها 750. كاين les modèles يعني ما اني ندير possible تاعي باش نعطيكم les modèles هنايا اللي كاينين في الحانوت، mais يعني من المستحسن انكم تجيو طول على ارض الواقع وتشوفوا بعينيكم وتقيسوا لولادكم، يعني على شفافية تامة كما يقولوا. بقات الناس اللي بعاد، عندكم كما قلت لكم كاين فايبر، كاين واتساب، la livraison كاينه 58 ولاية، وعندكم change في 24 ساعة. يعني اذا ما جاتش لبنك مدام تقدري تبدلي له في 24 ساعة، عندك الحق. تعيشي ورينا اللبسه اللي la veste تاعها حمراء. هذه la tenue حبيبتي، هذه يجي سروالها en jean، تجي 3 pièces، le prix تاعها يدير 750. هاي اللي كيفاه تجي، يجي الموديل هذا. وهي في الغوج، كاينه في الغوج وكاينه في ال vert. السروال يجي جين، هاوليك السروال كيفاش يجي. Même jean تاعها ماهوش خشين، جين خفيف يعني تاع ربيع تاع عيد. كيما قلت لكم هذا ال prix تاعها 750. انا لازم نجيبهم هنا، ما نديهمش انا، نجيبهم هنا. كاين ثاني الموديل هذا تاع الفيراري، هاوليكم الموديل كيفاش يجي. كيف كيف الموديل هذا يلبس من 3 سنين حتى ل 12 سنة. فيه quatre couleurs، فيه ال marron clair، ال vert، ال noir وال marron foncé. le prix تاعو يدير 850. انا عجبني. كاين ثاني الموديل هذا تاع الطيار. الناس اللي ما يشتيوش يعني ال cuir وما يشتيوش كلاسيك، جبنا لكم classique، la veste تجي كلاسيك وتجي من التحت تزيدي لها سبادري من التحت في ال blanc، يجي ما شاء الله، ولا Converse في ال blanc. هاوليك الموديل كيفاش يجي، فيه deux couleurs، فيه ال jaune moutarde وال noir. اذا جاتكم la voix ناقصه ما ديروش عليا، تعب تعب اليوم، يعني اليوم ما شاء الله دخلنا لكم سلعه وفرحناكم، يعني même نتوما ما نسيتوناش. كيما قلت لكم بلا بيكم والو، بلا بيكم والو، les clients تاعنا بلا بيكم والو والو. ربي يحفظكم ان شاء الله. المدام اللي قالت لي نعتي لي la tenue ال bleu اللي بتجين، حبيبتي normalement هذه. donc هذا الموديل دخل جديد، دخل غير البارح. هاولي كيفاه يجي، هاي القمجه كيفاش تجي. L'essentiel le prix تاعها يدير 850، تلبس من 3 سنين حتى ل 12 سنه. السروال تاعها يجي en jean مع السنتوره تاعو زي la couleur تاع la veste bleu nuit. هاي ليك la ceinture كيفاه تجي. غدوه ثاني نبارطاجيو لكم les modèles في الصفحة تاعنا في la page، باش يعني الموديل كي تشوفوه يعني. تشوفوه يعني تعرفوا الموديل، تشفاو على la photo. بشحال ال costume اللي كنتي توري فيه ال noir؟ الموديل هذاك حبيبتي 850، تاع الطيار 850. سلعة ما شاء الله، حتى المعاملة تاعكم. ميرسي حبيبتي، هذا وين طلع ال moral. تعيشي ربي يخليك، ça fait plaisir، ça fait plaisir. يعني كيما نقول لكم باللي les clients تاعنا هو نحبوا يعني نوصلوا الهدف. قالك معاملة مليحة، شكرا. شكرا يسرا، المعاملة تاعك حلوة كتير. لا واسألي نفسك. ابي ابي. تعيشي من فضلك ورينا ذاك الموديل اللي بال classique costume بنات orange مقاس 14 سنه. عاوليك عجبتي لي يسرا، تعيشي 14. هاوليك الموديل حبيبتي كيفاش يجي. هاي 14 تاعها très classe في اللبسه تاعها، même la couleur تاعها تهبل. La couleur تاعها تواتي السمرة، تواتي البيضة، تواتي الخمرية، الحنطية، يعني كي تشوفوها هكذا يعني تهبوا منها. بصح بالنسبة لل vert ولا l'orange كي تلبس موديل روعة. الصباط تدخل اختي مازال حبيبتي. واش فيه العمر تاع الطيار؟ تهضري على هذا يبدا حبيبتي من 3 سنين حتى ل 12 سنة. فيه deux couleurs، le prix تاعو 850. موديل تاع جين حبيبتي والله ما فيه ال noir،. فيه trois couleurs، فيه ال marron وال vert وال bleu تاعو. Noir تاعو كاين موديل يشبه له اللي جايب les boutons presque، يعني يشبه له، فيه ال noir تاعو. هاوليك. هذا فيه ال noir، بصح الموديل اللي خيرتي حبيبتي ما فيهش، ما جاش فيه ال noir، جا فيه هاوليك marron، ال vert وال bleu. ورينا اللبسه تاع السبع في ال noir تعيشي حبوبه. هاي ليك حبيبتي، هاي ليك. Même هذا ما تخافوش منه كي تغسلوه تقولوا يطير ولا لاصق لاصق لاصق، لاصق لاصق. مرحبا بك وعليكم السلام. Les gants non ما عندناش، ما كانش خويا. هاوليكم الموديل كيف يجي، كيف كيف الموديل هذا 3 سنين 12 سنة، يلبس من 3 سنين 12 سنة. Le prix تاعو يدير 850. بشحال costume classique بنات؟ كاين حبيبتي الموديل تاع 850 اللي جاي body تاعو داخل noir. ها هذا le prix تاعو يدير 850. فيه 5 couleurs، فيه ال rose، فيه ال vert، فيه l'orange، فيه ال noir، وفيه ال rose fuchsia. وكاين ال costume هذا تاع الزخرفه، كاين الموديل هذا اللي جاي body court، وكاين اللي يجي costume ب jupe. هذا الموديل، الموديلات هذو اللي نعتهم لكم كامل le prix تاعهم 750. كاين ثاني الموديل هذا تاع ال cuir كيما راكم تشوفوا. هذا الموديل يلبس من 3 سنين حتى ل 12 سنة. Le prix تاعو 950. شوفوا ال cuir تاعو شحال مليح، هذا حدو ما تخافوش. فيه 3 couleurs، هو جا فيه 4 couleurs، فيه ال blanc وال noir هاي لكم ال noir كيفاش تجي، وال rose ال marron تاعو خلاص. كاين هذا ثاني الموديل هذا تاع قلب اللوز، كيف كيف le prix تاعو يدير 950. هذا الموديل يلبس من عامين حتى ل 14 سنة. موديل يعني تاعيد في اللبسه تاعو روعه. عندك survêt ما كانش حبيبتي، كاين موديل هذاك اللي درنا عليه promotion. ان شاء الله ما تدخل السلعة، غير يعني تابعينا برك حبيبتي في la page تاعنا. هذو هما les modèles اللي كاينين. ان شاء الله نكون وفيت وكفيت. حبيت نقول لكم بقاو على خير والى الملتقى ان شاء الله. Bye.